مرحبا، شلونكم؟ إن شاء الله زينين يا رب. طبعا أهلا وسهلا بالأصدقاء الجدد، وشكرا لكلامكم الحلو، فرحتوني بهذا كلامكم. وإن شاء الله من خلال الفيديو راح أعرفكم عن نفسي. اللي يسأل إن أنتي من وين؟ تمام. هسه شنو راح أسوي وياكم؟ كباب بالفرن. عندي لحم ربع، وعندي طماطة، وعندي كرفس. هاي راح أثرمه، وإذا ما عندكم هاي المثرامة تقدرون بالإيد عادي، بس شوية ناعم تسووه. وخبز يابس أو صمون يابس مكسب عادي ما يأثر، تخلون وياه أيضا. هسه أنا راح أخليه. أنا من بغداد، وعايشة ويا أهلي ويا عيالي، بس ويا عيالي أنا عازلة وحدي. ويا أهلي من يلتحق زوجي للدوام لأن هو منتسب أروح يومهم. راح أجي هنا أخلطهم. واللي تشوف الفيديو أيضا لا تنسى بالاشتراك وتفعيل الجرس، فضلا وليس أمرا. وهنا أخلطه خلط مو كلش ناعم ناعم، لا شوية بيخشونه. شوفوا لي. راح ألبس شيف لين شوية لازم ينعجن عجن كلش زين ويا اللحم. وأبد ما يطول بالفرن أبد، يعني هاي الأكلة اللي راح أسويها اليوم كلش سريعة، ربع ساعة 20 دقيقة يستوي، وكلش طيب. أتمنى تجربوه. راح أضيف ملح وثوم فقط، ثوم مطحون، والثوم المطحون اختياري. وبعد ما كملت راح أجيب البايركسات أدهنها بزيت. أقسم اللحم والشكل اللي انتو تردوا، لأن هو هيج راح يتقلص حجمه بالبايركس. تعرفون يعني بعد ما يستوي حجمه كلش يتقلص. وهنا خلصت. وراح أخليه بالفرن، أفتحه على النار العالية الجوا والفوق لحد ما يستوي. أنا هنا راح أسوي جاجيك برشة الخيار، وعندي نعناع مطحون، وثوم، وملح، ولبن ناشف. جربوا النعناع المطحون ويا الجاجيك ايش قد طيب.
راح أخلي الملح والثوم المطحون، أضيف النعناع، وعندي اللبن. هنا بعد ما كملته راح طبعا أعوفه بالثلاجة لحد ما يبرد وتتجانس النكهات كلها. راح أجي وأسوي عصير مشمش. أضيف شكر، وأضيف لتر مي، وهنا خلاص عندي المشمش. شوفوا لي جمال المشمش. وألف عافية. وهنا كملت عندنا السفرة، وشكرا لكل شخص تابعني. مع السلامة.